سيدنا بلال بن رباح رضي الله عنه وأرضاه. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. نتكلم الآن عن مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. نتكلم عن رجل من السابقين الأولين، نتكلم عن بلال الحبشي. وانظروا يا أحباب كيف جمع الإسلام: صهيب الرومي، بلال الحبشي، وفلان وفلان. والآن انظروا، من كل اللغات ومن كل الألوان ومن كل بقاع الدنيا عم الإسلام والحمد لله وانتشر. وهذه النعمة العظيمة لولا أن تحملها هؤلاء الأوائل أمثال سيدنا بلال ما كان وصل الدين إلينا، ولكن الله شاء في الأزل أن ينتصر هذا الدين وأن يكون هناك رجال أمثال سيدنا بلال رضي الله عنه وأرضاه. هذا بلال بن أبي رباح شهد مع النبي صلى الله عليه وسلم بدرا وأحدا وغيرهما، شهد المشاهد كلها مع الرسول عليه الصلاة والسلام حتى توفى الله نبينا عليه الصلاة والسلام. وكان من أوائل من أسلم، نعم هو من أوائل من أظهر إسلامه. إظهار الإسلام كان ليس شيئا سهلا في ظل ما كان كفار قريش يفعلونه، وهو من أوائل السبعة الذين آمنوا. من أوائل السبعة كانوا أبو بكر رضي الله عنه، بلال رضي الله عنه، صهيب رضي الله عنه، عمار ابن ياسر رضي الله عنه، وأمه أمية التي هي نالت الشهادة، أول شهيدة في الإسلام، وكذلك خباب وياسر. هؤلاء الله تعالى جعلهم من أوائل من آمن برسول الله صلى الله عليه وسلم، من الأوائل. وإلا فأول رجل على الإطلاق أبو بكر، وأول امرأة على الإطلاق هي السيدة خديجة، وأول فتى هو سيدنا علي رضي الله عنهم وأرضاهم. هنيئا لهم، لاقوا رسول الله ونصروه وأيدوه. هذا سيدنا بلال أكرمه الله بأن أعتقه سيدنا أبو بكر. ماذا حصل؟ سيدنا أبو بكر كان رأى سيدنا بلالا يتعذب، عذب عذابا، الآن نذكر قصته. فماذا فعل؟ اشتراه سيدنا أبو بكر وأعتقه لله تبارك وتعالى، حتى قال سيدنا عمر: أعتق سيدنا. انظروا هذا التواضع وهذه المحبة كيف كانت بينهم رضي الله عنهم. أما قصة تعذيبه فهي مشهورة، فكان من ملكه من كفار قريش عرفوا إسلامه فصاروا يعذبونه حتى وضعوا الصخرة على صدره ويضربونه في حر الشمس ويقولون له: قل هبل، قل اللات، قل عزى، وهو يقول: أحد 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 أحد. رضي الله عنك يا سيدي بلال. كسرهم بهذه الكلمة. كيف يا أحباب؟ لأن هذه الكلمة عرفوا منها فساد عقيدتهم. كيف؟ هم يعبدون جسما، يعبدون صنما، صورة، حجما، يعبدون ما له شكل، هيئة، طول، عرض، كمية. أما الإله ليس كذلك. فلما قال أحد، هذا اسم الله، عرفوا أن الله الإله الذي يستحق العبادة ليس جسما، وأن ما يعبدونه من دون الله عبد بغير حق. قالوا: أليس عندك غيرها يا بلال؟ قال: لو كنت أعلم غيرها تغيظكم مثلها لقلتها. نعم، هذا بلال الذي وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان خازنا وضعه على الأموال، وكان أحيانا يدخل معه يجمع المال لمصالح المسلمين. بعد أن صلى ذات مرة النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العيد، سيدنا النبي دخل إلى مصلى النساء حيث يجتمعن النساء، ودخل معه بلال فحثهن النبي على الصدقة، فصارت كل واحدة ما معها من الذهب ونحوه تتصدق به. من كان يجمع؟ سيدنا بلال. نعم، هو الذي كان يؤذن لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الذي أذن يوم فتح مكة على ظهر الكعبة صعد وأذن لله تبارك وتعالى. هذا بلال
كني بأبي عبد الله، كان يقال له أبو عبد الله. ومرة قال له الرسول: أنفق بلالا ولا تخش من ذي العرش إقلالا. الواحد منا يتوكل على الله تبارك وتعالى، لا تعلق قلبك بالدنيا. فكان معلق القلب بالنبي والطاعة والأذان، حتى قال فيه الرسول عليه الصلاة والسلام: سيد المؤذنين يوم القيامة بلال. الله أكبر، سيد المؤذنين هذا بلال، الجنة تشتاق إليه. هكذا أخبر الرسول عليه الصلاة والسلام قال: الجنة تشتاق لثلاث: عمار وبلال وعلي. سيدنا عمار بن ياسر، هذا الصحابي الجليل الكريم على الله، هذا الذي كان من أوائل من أسلم، الجنة تشتاق إليه. سيدنا علي الذي كان أول فتى أسلم وابن عم رسول الله كما ذكرنا في الحلقات السابقة، هذا أيضا الجنة تشتاق إليه. وقال أيضا النبي عن الثالث، من هو؟ بلال الحبشي، مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم وتسلم سيدنا أبي بكر الصديق الخلافة، قال له: أنت أعتقتني لله أم لنفسك؟ فقال: لله. فقال له: إذن لي أن أذهب في الفتوحات وأن أدخل الشام. يعني من ضيقه ما عاد يتحمل، فقال: دعني أذهب في الفتوحات، حتى ذهب إلى الشام وسكن هناك. ثم ذات ليلة رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام، وقصته مشهورة. وقال له في المنام النبي صلى الله عليه وسلم، قال له: ما هذه الجفوة يا بلال؟ ما اشتقت إلينا؟ فقام من نومه وذهب إلى المدينة المنورة زادها الله نورا وشرفا. فلما دخل وزار قبر النبي صلى الله عليه وسلم لم ينكر عليه أحد من الصحابة والتابعين الذين علموا بأنه سافر من الشام إلى المدينة، شد الرحال بقصد زيارة قبر رسول الله عليه الصلاة والسلام. يا أحباب، شد الرحال بقصد طلب الثواب في مسجد، هذا لا يكون إلا إلى المساجد الثلاثة: المسجد الحرام والمسجد النبوي، قال والمسجد الأقصى. إذا أردت أن يضاعف الثواب لك لا يضاعف إلا في هذه الثلاثة. أما شد الرحال لزيارة قبر النبي أو نبي آخر أو ولي هذا جائز، ما أحد أنكر على بلال. ورآه الحسن والحسين رضي الله عنهما عند قبر الرسول صلى الله عليه وسلم، فقالا له: اشتقنا أن نسمع أذانك يا بلال. فصعد وبدأ بالأذان، فما أن قال: الله أكبر الله أكبر، حتى ارتجت المدينة. فحين قال: أشهد أن لا إله إلا الله، خرج الناس من بيوتهم والنساء. فحين قال: أشهد أن محمد رسول الله، بدأ الناس بالبكاء. قال: وما رؤي يوم فيه الناس يبكون كما بكوا في هذا اليوم إلا اليوم الذي مات فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم يا أحباب، هذا أبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه وأرضاه، بعد وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام وضع رأسه عند قبر الرسول، فجاء المروان بن الحكم فقال له، هو لم يعرفه أنه أبو أيوب، قال له: ماذا تفعل؟ أتدري ما تفعل؟ فالتفت إليه وقال له: نعم، إني أتيت رسول الله ولم آتي الحجر. يعني الواحد منا لما يذهب لقبر النبي لا يعبد الحجر، يعبد الله، لكن النبي فيه بركة. نحن نزور قبره نتبرك به ولا نعتقد فيه إلا أنه سبب وأنه ينفع حيا وميتا. ثم قال كلامه المشهور. سيدنا أبو أيوب روى حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي فيه أنه يأتي يوم يستلم أمور المسلمين من ليس أهلا، نسأل الله السلامة. اللهم انفعنا بسيدنا بلال. هذا بلال المدفون في دمشق في الشام، وقبره معروف، وأعيد ترميمه من مدة بعد الحرب السورية. الله تعالى ينفعنا به ويمدنا بأمداده، آمين.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.